بركة وسلام لجميعكم. الذي بارك
يا رب.
صالح محب البشر، لكي بقلب طاهر نسبحك معه مع الروح القدس الثالوث القدوس المساوي، ونرفع أعيننا إلى فوق إليك أيها الآب القدوس الذي في السماوات، ونقول جبانيون. الذي في السماوات لنقدس اسمك، ليأتي ملكوتك، تكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض، خبزنا الذي الغد أعطينا اليوم، واغفر لنا ذنوبنا كما نغفر نحن أيضا المسلمين علينا، ولا تدخلنا في تجربه لكن نجينا من الشرير، بالمسيح يسوع ربنا لان لك الملك والقوه والمجد الى الابد امين. بخريستو Agios,
وغفرانا للخطايا وحياة أبدية لكل من يتناول منه. أؤمن أن هذا هو بالحقيقة.